كل واحد معه محاولة وحدة. تمام يا شباب؟ تمام. مستعدين؟ مستعدين. لازم ندخل الطابة هي بقلب القنينة، شايفينها؟ هذا التحدي كثير كثير صعب. نعم. انت معي اسلام؟ تمام. يلا، اول شيء رح نبلش بنور، بس قبل ما نبلش من بعد اذنكم حطوا لنا متابعة على الصفحة و like للفيديو من بعد اذنكم مشان نوصل لل 100,000 متابع باقرب وقت. يلا. جابها اسطورية. أول والله من اول محاولة. أول تمام. مرة. هلا دور اسلام، اسلام غير هالمحاولة ما في. يعني تقول لي اعطيني محاولة ثانية انا ما برضى. تمام، هي قدام المتابعين وانتم شاهدين. جاهزين؟ يلا بسم الله. يلا اسلام، سمي بالله، ركز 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 ركز، لا تستعجل. صح. كيس اسطورية. بما انه اسلام ونور جابوه من اول محاولة، صدقا من اول محاولة، تمام؟ ولا رجعنا عندنا. بتمنى منكم تروحوا تتابعونا على قناتنا على اليوتيوب اسمها تحديات اسلام ونور، فيها كثير تحديات حلوة وحماسية. وهلا دوري انا، يا رب بسم الله. هلا يلا يا انا بابا، اذا لا جبتها، تفشلنا. اذا جبتها كيف تكتبوا لي فشلنا؟ بالتعليقات من بعد اذنكم اسطورة. يلا طيب. بسم الله. لكلياتنا. بسم الله. بابا لا تفشلنا، ها هي ركز. هي هي لا هي ما هي. هي. يا والله حرام. يا حرام. هو معك فرصة ذهبية. هات لشو؟ ما جبتها. لا أنا بعرف. خلص، لا تنسونا من ال like والمتابعة، ومثل ما قلت لكم شكرا كثير لكل حدا دعمنا، والله يسعدكم.